إساءتي ستكون إلى من يرضى الله برضاها الله الأم. ويسخط بسخطها. أحسنت نصفق لهذا الموضوع. أحسنت. وعلى لسان من فقد والدته أقول: المصايب علم نكتب ونمي، المصايب علم نكتب ونمي، وعلي يم تون واسمع، ونم إلي يعرف سزف فمي، ونم زفتني بهلاهل للمني، أشبق من بعد حتى أخفى بالليل، ويا ليل اللي يلمنا أخفى بكتار، وأنا خلاف عينك حالي يا حال، شخبرك وابنك تشيب أخبارك، يما وداعتك من غبت لي اليوم، بشفاف العسل صاير مرارة، ما ناسيت صوتك عايش وياي، بذني بكل وقت تعزف اوتارك، ورسمك ما رحل، رسمك ما رحل ظل بيه مطبوع، رسمك يا العزيزة العين دار، ودل اللولك بعدها معاشر البيت، مثل تكبير ويعاشر منارك، وبعد نقلات جدمك والنياشين، يما بصوت تهتف يا خسارة، يما اثار جدمك مو على القاع، جدمك بالقلب طابع اثار، ما ينساك قلبي شلون ينساك، وانت بكل وقت كنت بجوارك، من نحتاج ما قل لها محتاج، حليم امي تكفيها الاشاره، امي بحل صارت تلعب وياي، ولا كان الكبر ماخذ قراره، انا وامي مثل اثنين رضعان، تارا نصاحب ونخاف تار، ما صدق رحلت وما ترجعين، شلون اعقل واصدق هالعباره، امك ماتت الوادم يقولون، وقلهم ام راحت للديار، ما صدق رحلت وما ترجعين، شلون اعقل واصدق هالعباره، امك ماتت الوادم يقولون، وقلهم ام راحت للزياره، حزين خلاف عينك مو حش البيت، فجعت البيت بصغار وكبار، مو بس احنا نبكي ونذرف دموع، عليك الجار ظل يعز جار، يما وداعتك يم عتبة الباب، ابنك منتظر ليلة ونهار، واللي يبشرني امك ردة ردود، ياخذ روحي لروح البشار، واللي يبشرني امك ردة ردود، ياخذ روحي لروح البشار، انا ام بوصفها احتارت اقلام، معلمة ومدرسة وجنة وحضارة، ام اللي علمتني الدار والدور، ام المدرسة تحضن شطارة، ام الجنة تحت اقدامها تصير، ام امام قد افلح الزارة، ام البلسم البيت تشفى الجروح، ام الشارة للما يلقى شارة، ام معدلة وسربات ديوان، ام بكل مضيف لها الكبارة، ام بذاتها تعذب اللي يضيفون، ام الموقد الما طفت ناره، ام الزاعلة كل لذة النوم، ام العاشرة ليل النطارة، ام العزم ما ايست يوم، من ام العزم ماخذ اصراره، انا ام بعزمها تقول بغداد، تضحك والقصف يومية غاره، انا بام اشوفن كل العراق، وبشيلتها شم ريحة عمارة، بشيلتها شم ريحة عمارة. حلو. شكرا لشاعرنا علي الكناني على هذه القصيدة الرائعة، وعلى الأم. طبعا أنا اللي معلوماتي إنه والدتك عايشة، بس أنت تكتب بلسان حال الناس اللي متوفي أمهاتهم، فشكرا لك. وإلى كناني آخر، نجم الكناني، أهلا بك. بداية أرحب بك